السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. اليوم بدنا نشرح على غسالة بروفيلو 8 كيلو. هون دولاب البرامج. البداية برنامج الأبيض هون حرارة 30 و40 و60 أبيض، وهون 60. هون بين الفرق بين 60 و60 هون في تبحيرة. أيوة، هون في عندك درجة الحرارة 90، يعني هذا كله أبيض. في عنا برنامج هون 30 أغراض ملونة، هون ألوان كتيرة. هون برنامج 15 دقيقة، غسيل 15 دقيقة. هون برنامج التنشيف. هون في عنا برنامج تفريغ مياه بس لحاله. هون برنامج الصوف 30، وهون على البارد الصوف. هون في عنا برنامج الغسيل الحساس، هون يعني حرير وغراض. وهون عنا برنامج الملون 60 40 30، هذا ملون. نرجع بنعيدون. البرنامج الملون 30 40 60، هذا كله ملون. وهون عنا الحساس 30، وهون عنا برنامج الصوف 30 صوف وبارد. هون بارد وهون 30. وهون عنا برنامج تفريغ المياه، وهون التنشيف إضافي 15 دقيقة. هون برنامج الملون كتير. هون 90 أبيض، وهون 60 أبيض مع تبحيرة إضافية. 60 أبيض عادي، و40 أبيض 30 أبيض. هاي البرامج هون. ننتقل لهون عند الشاشة. هاي كبسة اختيار دوران الموتور. هاي هون يعني هون هاي 1000 دورة هيك بدون تنشيف، محطوط عليها ضرب يعني مبين عليك. هون 1000 دورة. هون عنا هون يعني مشان يحافظ على دوا الغسيل. هون تبحيرة إضافية. هون عنا مشان عدم التجعيد. وهون ارتفاع منسوب المياه. وهون كبسة التشغيل. هدول لحن ما بلزمونا كلياتهم، ما لهم لزمة عنا لحن ما بنستخدمون كتير. لحن هون بنختارها بالبرامج، وسرعة الدوران، وكبسة الإبداء الباور. هلا بعد ما بنختار البرنامج اللي بدنا اياه، مثلا بدنا ناخد لحن على درجة حرارة 40 ملون. هون 45 دقيقة. نعطي كبسة إبداء، راح يقفل الباب وتشتغل الغسالة، تسحب المي. ولا تنسونا الاشتراك بالقناة. والقناة موجود فيها جميع موديلات الغسالات. إن ما كانت هاي موديل الغسالة اللي عندك، بتحسن بتطلع بالقناة موديل الغسالة وطريقة تشغيلها. وشكرا.